السلام عليكم. في 2007 في المدينة المنورة حصلت واقعة خلت أهل المدينة ما يغادرون بيوتهم. الرجاجيل ما قاموا يغادرون بيوتهم من الخوف، مو الحريم. شنو السالفة؟ السالفة الله يسلمكم، انتشرت قصة سفاح المنازل أو يسمونه يعني مقتحم المنازل أو إرهاب المنازل. عطوا أكثر من مسمى هالشخص هذا الشخص كل يوم والثاني ناط على بيت يغتصب مرة أو يحاول يسرق منها أي شيء ويهرب. ارتكب عدة جرائم، لكن شنو حقيقة هالقصة هذه؟ اسمع السالفة. هذا الشخص يترصد البيوت، ما يدخل ولا يقتحم البيوت إلا تقريبا من الساعة 8 الصبح إلى الساعة 12 الظهر. ليش؟ كان يركز على بيوت يعرف أن الرجال صاحب البيت رايح الدوام وتبقى في البيت المرأة، فيحاول أنه يدخل عليها ويحاول يعتدي عليها، يغتصبها ولا شيء. أول حادثة دخل على واحدة وكان عارف أن زوجها في الدوام، فيحاول أنه يراودها عن نفسها، قامت تصرخ انحاش. دخل على بيت ثاني، لكن كانت مقيمة، ما كانت سعودية، لا كانت مقيمة، وقدر أنه يعتدي عليها تحت تهديد السلاح مع سكين وهرب. طبعا سجلوا قضايا والناس يعني ضجت في الموضوع هذا، لكن المصيبة في الموضوع أن الرجل هذا استمر 7 أشهر وهو يقتحم بيت. لا، الأصعب من هالموضوع هذا شنو؟ إن كذا بيت كانوا حق ضباط معروفين في المدينة، وكان هذا الشخص يعرف إن هذا بيت ضابط وإن الضابط الحين موجود في الدوام. هني السالفة كانت مقصودة. هذا ما هو إنسان طبيعي، هذا إنسان يعني حقير بمعنى الكلمة. شخص يجمع البيانات عن بيت معين عشان فقط يبي يعتدي على ربة منزل هالبيت هذا. ضجت المدينة والناس قامت تخاف بعد ما انتشرت قصة هالمجرم هذا وأسلوب اقتحام البيوت. إن الصبح والناس قامت ما تروح الدوامات، عطل أشغال الناس وخوف الناس. لا، أصدمكم بعد في الموضوع واللي ما انتشر أصلا، إن في مجموعة من رجال الأمن والضباط اللي كانوا مثلا ما كانت هذه منطقتهم، لا كان يعني منتدب إلى هالمنطقة هذه أو مرابط أو كذا، فما قام يخلي أهله في البيت إذا راح الدوام، ياخذ أهله ويوديهم عند أهلهم أو يطلع من المدينة بسبة هالشخص هذا اللي سبب الرعب في المدينة المنورة. بدأت التحريات، يدورون عليه، قاموا يتحبلوا له من صباح الله خير في الشوارع. شيء صعب جدا انك ترصد واحد مقتحم، ما تدري اليوم باكر العقبة اللي بعده الساعة 7 8، ما تدري متى بيطلع هالشخص هذا. هو شخص اكيد راح يبين انه شكله عادي، لكن من داخله وحش. الموضوع تطور، القصص بدأت تكثر. واحدة اعتدى عليها، واحدة صرخت، واحدة حاط السكين على رقبتها، واحدة تعرضت للسرقة وحاول انه يتحرش فيها، واحدة الموضوع ان هالشخص هذا شخص مريض لكن جبان. صحيح انه جريء وانه يدخل البيوت كذا، لكن كان يعني على حسب المواصفات اللي أدلت فيها اللي تعرضوا لهالموقف هذا، ان هذا المجرم بس المرة تقوم تصرخ ينحاش. الزين قاموا الداخلية بعد ما أيسوا، مثل ما صار عندنا ترى فعلا وحش حولي، نبحث عنه ما نعرف هو منه، يبحثون عنه، قاموا يعطون مواصفات. وهذا اللي حصل عندنا في الكويت هنا كذلك عن وحش حولي. تم أخذ المواصفات من مجموعة من الضحايا وتم رسم صورة تقريبية للمتهم، راح أحطها لكم كذلك في
في الانستغرام عشان تطلعونها. انتشرت صورة المتهم، الصورة التغريبية طبعا، والناس بدأت تحذر، لكن هالموضوع هذا كذلك سبب رعب زيادة. شو اللي حصل؟ شلون توصلوا رجال الأمن إلى شخصية هالمتهم هذا المجرم بعد 7 أشهر؟ هذا كانت آخر قضية له، اقتحم أحد البيوت، وكانت كذلك وافدة عربية مقيمة، زوجها كان رايح الدوام، ما كان عسكري لا، لكن ترصد الشخص هذا عارف انه كذلك رايح الدوام، اقتحم البيت واغتصبها. ولما عاد البنت خلاص يعني انفجرت من الخوف وقامت تصارخ وكذا ايش سوى الغبي؟ اخذ منها تليفونها. على ايامها تليفونها يسمونه برتقال، اذا تذكرون القديم هذا، اخذه وهرب. لما تقدموا اهل البنت هذه في البلاغ وزوجها حضر وانقلبت الدنيا، كان التليفون هذا مصدر سعادة لرجال الامن، لانه معروف التليفون هذا اسهل طريقة انك تقدر توصل حق. اكتشفوا شخصية هالرجل هذا، وهو يخسي ما هو رجل، ينقال خالد بن سعد بن صالح النقط نقط، ما له داعي اذكر عائلته لان العائلة محترمة. الصدمة في الموضوع كان هالشخص هذا عسكري وله علاقة في رجال الأمن، وكذلك الأشخاص اللي اقتحم هو بيوتهم، وعارف ان هذا بيت ضابط فلاني، هذا بيت العسكري الفلاني، يعني مترصدهم وعارف هذول وين دواماتهم ومتى يداومون. الصدمة الثانية، الولد عمره 27 سنة ومتزوج وعنده أولاد، ما هو مريض نفسي لكن مريض جنسي، شخص متملكته الشهوة. رجال الأمن أول ما ألقوا القبض عليه أحالوه على طول إلى الطب الشرعي لفحصه من مرض الإيدز. شيء غريب صح؟ شلون على طول واحد يعني مجرم أول ما تمسكه تحوله أنه تفحصه في إيدز ولا لا؟ لأن الشائعات اللي طلعت عن الشخص هذا دائما المجرم الغامض تبدأ تطلع عنه شائعات، مثل ما قلت لكم في القصة اللي سبقت هالقصة هذه، أن الشائعات هذه تكثر دائما إذا كان المجرم مجهول، اللي يقول هذا والله وحش، والله هذا ساحر، والله هذا في إيدز. هذا شخص قالوا في إيدز، لما قالوا في إيدز مساكين أهالي البنات الضحايا قاموا يفحصون، وأن أزواجهم ما قاموا يقربون يمهم، خافوا وأن يمكن هذا السبب بنقل المرض لهم. يعني سبب أزمة لا حول ولا قوة إلا بالله، وحسبي الله على الناس اللي تطلع الإشاعات وقاعدة تخرب بيوت وهي ما تدري. يعني رب كلمة أنت تقولها ما تهتم فيها، لكنها يعني قد تسبب انهيار عائلات صراحة. منها هالقصة هذه، قصة الإيدز مال الإيدز، افحصوا طلع ما في إيدز. لما خضعوه للتحقيق اعترف بجميع القضايا اللي ارتكبها. لا، الصدمة الثانية ان اعترف على جرائم وعلى بيوت دخلها واغتصب بعض البنات. أهل البنت هذول أصلا ما تقدم في بلاغ لأنهم يبون الستر، حسبي الله عليه. ولما سألوهم قالوا فعلا حصل الموضوع وإحنا سكرنا الموضوع للستر يعني. المهم مالكم بالطويلة حولوه للمحاكم، وفي سنة 2007 في يوليو 2007 اصدروا عليه حكم القصاص تعزيرا وحطوه في ساحة القصاص. وكانت المفاجأة أن أغلب الحضور كانوا من النساء، واسمحوا لهم كذلك رجال الأمن بالحضور، وعلشان يكون هذا الشخص عبرة لأي شخص تسول له نفسه الاعتداء على حرمات الناس، وعلشان كذلك تنقطع الإشاعات في هالقصة هذه، وأنه يأمن الناس اللي تروعوا من هالقصة هذه. هذه نهاية سالفتنا، ولا تنسون بدعم قناة ولدكم عيسى، وفمان الله، مع السلامة.